بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هذا واحد من أهل المفاقس ذاب أفراخ بحدود 10,000 أو 15,000 فرخ بياض ديكة. هذا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. باوع أخي المشاهد، باوع. هاي الناس ما تخاف الله. وزعها للعالم الفقراء. باوع. ناس تنقعت بالمويه، ناس صارت جوا السيارات بالشارع. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. باوع اخوان، باوع حتى على الشارع العام صعدوا. جوعانات حيل جوعانات، ويركض ورا العالم وقطعا حتى الشارع.